बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम कुरान मजीद का 18 पारा पढ़ेंगे। आयत नंबर 104, रुकू नंबर 4। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़द अफ़लह मुमिनीन अल्लज़ीना हुम सलातिहिम ख़ाशिऊन वल्लज़ीना हुम मुहसिरून वल्लज़ीना हुम ज़काता फ़ाइलून वल्लज़ीना हुम लिफ़ुरूजिहिम हाफ़िज़ून इला अला वमा मलकत ऐमानुहुम फ़इन्नहुम ला मुमिनून फ़मन इब्तग़ा वराअ ज़ालिक फ़उलाइका हुमुल आदून वल्लज़ीना हुम लअनतुहुम दऊन वल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम युहफ़िज़ून उलाइका हुमुल वारिसून الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون ولقد إنسان ثلاثة ثم جعلناهم نطفة مكرمين ثم خلقنا نطفة لقاة فخلقنا على الله فلقنا المغزاة عظاما كسونا الإزام ثم أنشناه خلقا آخر لله خالقون ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون ولقد خلقنا السماء وما كنا غافلين وأنزلنا من السماء من الأرض وأنا على سحاب خالدين وأغشاها جنات تجري من تحتها الأنهار ولهم فيها قاتلون وشجرة سياء بالدهن قليل وإن كلام في الإنام لبيرة ثم بطونها ولكم فيها منافع كثير ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال اعبدوا الله قريب أفلا تتقون وقال المؤمن الذين كفروا من قلوبهم بشير مله يريد أن يفزل ولو شاء الله أنزل ملائكة واستأذن آباء الأولين إنه هو الأرجو حتى حين قل رب بما كذبون وهدينا إليك فلق بآياتها ووجدك وإذا جاء فاسلك فيها من كل ثانين وأهلك إلا من سبق عليه القوم منهم ولا تخاطبني في الأرض سلام مغرقون واستويت أنتم من الحمد لله جنك من الظالمين وقل ربك أنزل وأنتم مسلمين إن في ذلك لآيات كنا لمبتلين ثم من بعدهم فاكرين وأرسلنا رسولا منهم إن بعد الله من الغيب تتقون وقال الملأ إن الذين كذبوا بلقاء الآخر حياة الدنيا محزاها مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن تأتوهم بشر مثلكم إنكم خاسرون ويأتوا أنكم ذاه مخرج هيهات لتؤمنون إن هي إلا والدين مؤمنون إلا هو إلا رجاء على الله كذب المؤمنين قال ربي نصر كذابين قال إما يحبون ندين فاخزاهم جهنم كساء بال الظالمين ثم أنشأنا من بعدهم قرون آخرين ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون ثم أرسلنا رسولنا تترى كلما جاء أمة رسول وكذبوا بعض ببعض وجنهم حديث ويأكلون لا يؤمنون ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا
بسلطان مبين إلى فرعون بستقبيل قرآن قوم أليم فقالوا نؤمن ببشرين مهمان عبيد كذبوهما كان من مهلكين ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون وجعلنا القيمات رائب ذات قرار مبين يا أيها الرسول الطيبات واعلم شهيد إني بما تعملون عليم وإن هذه أمهاتهم وحيد ربكم فاتقون الله زادهم مفرئون فزارهم حتى حين يحسبون أنما والدين ونساء بل يشركون إن الذين هم من شيء مشركون والذين هم بآياتنا ربهم يؤمنون والذين هم بآياتهم لا يشركون والذين يؤتون أموالهم يرجعون أولئك يسرعون في الآخرة لها سابقون ولا أنفق نفس كتاب بالحق وهم لا يظلمون بل قلوبهم ضاعهم حذرهم دون ذلك هم الإله حتى إذا أخذناهم بالعذاب يجأرون لا تجأروا إنكم منا لا تنصرون كانت آية لله عليكم فهم على تنكسون مستكبرين في سبيل تجرون فلما يأكلون هم جاء أباءهم الوالدين ألم يعلم من قرين أم يقولون بالجنة جاء بالحق كارهون ولو اتقى حق هواء بالسماوات والأرض ومن فيها ذكر مؤرزون أم تسألونهم ربهم كاذبون وإنك لتدعون صراط مستقيم وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة صراط لاكبون ولو رحمانهم ربهم دعيانهم يأمهون ولقد أخذناهم بالعذاب بما ينذرون حتى إذا عذاب شديد إذا مسلمون وهو الذي سمع والأرض تشكرون وهو الذي والأرض وإليه تشرعون وهو يحيي ويميت خلق الله والنهار بل قالوا مثل ما قال المؤمنين قالوا وكنا ترب عذابا إنا معتقون لقد وعدوهن وباؤنا هذا من قبل إنا تالين قل من الله إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تكذبون قل من رب السماوات والأرض سيقول الله تتقون قل من بعده وهو عليه وإن كنتم تعلمون سيقول الله تسخرون بل أتينهم وإنهم لكاذبون ما تتخذ الله مكان معهم من الله بما خلقوا وألهم بعضهم سبحان الله أما يصفون ولمولى الله أما يشركون قل ربه لا يؤذون ربي فلا تجعلني من القوم الظالمين وإن على نريدهم نحن لقد أتينا أحسان سيأتين نحن بما يصفون وقل الله ربي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأعوذ بالله يحشرون حتى إذا جاء أحد الموت قل رب أنفما تراكا فأولئك من رائك يؤمدون وإذا تراهم أنساب بينهم يومئذ لا يستاء فأولئك هم المفلحون ومن هفتت فأولئك الذين خسروا خالدهم تلفاه وجوههم والنهار فيها خالدون
ألم تكن آية تتلى عليكم تكذبون قالوا ربنا لقد عليهم ظالمين ربنا أخرجنا فإنا ظالمون قال ساء فقال إنهم كان عبادي يقولون أم رحمانين فاتقوها حتى نهزاهم تزحفون إني جريت اليوم بما صبوا أنهم الفائزون قال كن في الأرض أتسير قالوا لبسنا يومئذ أدا قال إن تعلمون فجاء وأنتم علينا ألا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو العرش الكريم ويأمر الله ربهان له بأنهم إن بداها وبنين وقل للأرض أنت خير الله للمؤمنين سورة الأنزال آيات لعلكم تذكرون وإليها ترجع إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر طائفة مؤمنين الثاني أن الله مشركين إن مشرك للمؤمنين والذين يأتمون بالمستند يشهداء ثمنان ولا تقبل لهم جديد أباد وأولئك هم الفاسقون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم والذين يرمون أزواجهم لا من شهدها أنفسهم شهادات أيديهم شهادة بالله إنهم لصادقين لقد الله إلينا إن كان من الكاذبين ويأتون عذاب إن تشهد شهادة بالله إنهم لكاذبين إن عذاب الله عليه إن كان من الصادقين ولو فضل الله عليكم ورحمته تواب حكيم إن الذين جاءوا من شرار لكل مقصد من الإثم والذين تولوا قريبا من أوزن عذاب عظيم لو استئتموه جند مؤمنين والمؤمنات بأنفسهم خير وقالوا هذا إفك مبين لو جاءوا عليهم شهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون ولو فضل الله ورحمته في الدنيا والآخرة كذبون إذا تقلوا فتقولون فينا الله وتحسبونه حنين وهو عند الله عظيم ولولا إذا يقولون إن تقلناهم سبحانك هذا عظيم يأذنك الله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآية والله عليم حكيم إن الذين يحبون أن تشيء الفاحشة والذين عذاب أليم في الدنيا والآخرة ولهم لا تعلمون ولفضل الله ورحمته وأن الله رؤوف رحيم يا أيها الذين تتبعوا شيطان فإنهم فشحاء فضل الله عليكم ورحمته بأمدهم ويشاء والله سميع عليم منكم ساعات يأتون ومهجرين في سبيل الله لا تبغون كفر الله غفور رحيم إن الذين يؤمنون قاتلات المؤمنات في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم لا يشتكون ورجالهم بما كانوا يعلمون يومئذ لاهي حق ويعلمون إن الله حق المبين وحيدؤون لخبيثات والطيبات والطيبون أولئك مما يقولون كريم يا أيها الذين آمنوا تتقوا تسناء كذلك لعلكم تذكرون
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تقها يومئذ أرئين ليس عليكم جناح مسكونات لكم فالله يعلم ما تبدون وما تكتمون المؤمنين أبصارهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير يسمعون قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن لا يحزن فروجهن ولا يبدين زهرن إلا ما زرهن على مهبنن ولا زئن وباهن وباتئن الله وبناء إخوانه وأختانهن ولو نساهن واليتيمين على المؤمنين وفضل الذين لم على أرات النساء وليعذبن من الظالمين وتوبوا لله مؤمنين لعلكم تفلحون وأنتم سلهان لا قرائكم الفضلهم واسع عليم ولا تغفر الذين لا يجدون نكاحا يقولوا الله والذين يبتغون الله كتابا مما كانوا قريب وآتوه للذين فتيا بالغاء أرض حياة الدنيا وإن الله من بعد غفور رحيم ولقد أنزلنا إليكم بشرا من الذين قالوا من تؤمنين له السماوات والأرض خاشعات سبحان لا يبصرون كأنهم قبة شيئا ما تركنا ألا لا تشركون ولو أن تسمع نار على نور يهدي النور يشاء مثال النار والله بكل شيء عليم يعبد الله صلاة رجلاتهم عند الله صلاتهم وتاء الزكاة لا يفون تقلباه والأسبار لا يحسن الله يرزقون الذين حساب والذين كفروا أعمالهم ساء مآب حتى إذا جاءوا شيئا فوجد الله عنده حساب وكذاب كافئين واتقاء بعد إذا أكرهن يجعل الله نور ألم تر إن الله في السماوات والأرض وتزاء كل يفعلون ولله ملك السماوات والأرض وإله مصرين ألم تر يهزو بينهم ثم أجلهم قليل من السماء فيها من برد من يشاء ونعم من يشاء بالإصباح يقلب الله النهار إن في ذلك البصر والله خلق داء ماء يشمع وبشمع رجلين ومنها شاء إن الله على كل شيء قدير لقد أنزلنا مؤمنات له يهدي من يشاء على صراط مستقيم ويقولون آمنا بالله برسوله منهم من بعد ذلك ولا أولئك بالمؤمنين وأوذى إلى الله مرزون ولئن كنا إليك مذعنين فيه قلوب مرض يهبد الله رسوله بل أولئك هم الظالمون إنما كان المؤمنين رسوله فأولئك هم المفلحون وأقيموا بالله دعينا كل تآت معروف إن الله خبير بما تعملون قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول واعلم برحمتك تهتدون وما على الرسول إلا المؤمنين وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات في الأرض كمثل الذين من قبل لم يؤذنون من بعده لا يشئون أشيد ويفرع ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون
لسبحان الذين كفروا مسير يا أيها الذين آمنوا ملكت إيمانكم لا يحمين سالا صراط مستقيم زلهين ومن بعد صلاة العشاء صلاة ليس عليكم جن محدهن طوفون بعض على بعض ذلك يوعد الآيات والله عليم حكيم وإذا تفعل منكم البلوغ كما استحز الذين من قبل ذلك يؤمن الله والله عليم حكيم ولو النساء لتأتي جنهم إلى بعضهم مترجع نجيم وإن يستخف النهار والله سميع عليم ليس على الأماء ولا أجراء وجوه ولا على مؤمنين وإن تأكلون أبائكم أهماتكم يومئذ أعمالكم أو والدين خالد بولاء ليس عليكم جناح وإذا خلقتم أنفسهم عند الله طيبات ذلك لهم الآيات تتكلون إن الذين يؤمنون آمنوا كانوا معه على متاع يسمعون الذين يسمعون الله يؤمنون بالله بعضهم شاء إن الله غفور رحيم لا تجعلون دعاء الرسول بينكم دعاء بعض بعض قد يأمر الله الذين فاعلمون الله في السماوات قد ما أنتم يرجعون إليهم فنبئونهم بما آمنوا والله بكل شيء قدير تبارك الذي فرقان على عبده لا يكون للآمن الذين له ملك السماوات والأرض ولم يكن له في الملك ولكاه كل شيء فقدره نكير وتكفى من دونه لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ذرا نفعا لا يؤمنون وتمضى حياة ولا نشور قال الذين كفروا إن هذا إلا إفك آكرون فقد جاءوا ظلم وزور قالوا أسيدون والذين أكتم عليكم السليل قل أزاد السماوات والأرض إنهم كان غفور رحيم كانوا رسوله تماعا ويشاء أنزل إليك فيقولون نذير وأتوه جنة قال الظالمون إن تتبعون مسحور انظر كيف زعون ويستهزئون سبيل تبارك الذين إن شاء جنة تجري من تحتها الأنهار واجعل لك قصور بل كذبوا بالساءات وعدنا لمن كذب بالساءات سعير إذا أردتهم بعدهم سماء لهم فقير لا تدعون الذين قسيقوا الأزيكها غير المتقون كانت لهم جزاء مصير لهم فيها ما يشاء خالدين كان على ربهم بعد مسؤول يوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله وأنتم هؤلاء سبيل قالوا سبحانك ما كان تدعون من والياء وأبناء ذكر كانوا قوما بور فقد كذبوكم بما تقولون فيها تستئون زي النذير ويمينوهم كبير وما أرسلنا قبلك من المرسلين لا يقولون ويشرون في الأسل بعضهم في التاء أتصبرون وكان ربك بصير